السلام عليكم. موبايل جديد نازل السوق الأمريكي، والحقيقة موبايل مقدم تجربة مستخدم كويسة، لأن الموبايل ده تقدر إن أنت تفكه عن طريق إيدك الشخصية بدون أي مشاكل. تقدر تفك كل قطعة فيه براحتك خالص، تقدر إن أنت تغير البطارية بشكل بسيط بدون ما تلجأ لواحد فني أو واحد متخصص. زي ما أنت شايف كده، أنت مجرد إن أنت بتفك بس اللي هو المسامير الموجودة عندك، وتفكك كل جزء في الجهاز وبشكل بسيط جدا. النهارده معانا موبايل الفيرفون ال6 بلس الجديد. طبعا خامات التصنيع بتاعته محترمه، وكمان نقطه اللي هو التفكيك ده نقطه جديده في عالم التليفونات، زي موبايلات النثينج فون، مش كلها طبعا، اغلبيه موبايلات النثينج فون نفس الكونسبت دوت. فبصراحه دي نقطه مميزه جدا. فطبعا حركه ان انت تفك الموبايل زي ما انت شايف دي حركه صايعه جدا. بصراحه انا شايفها ممتازه. لما نخش على نقطة اللي هو الشاشة هنا يا جماعة 6.3 انش، والشاشة هنا LTPO وليست LTPS. يعني ايه LTPO؟ بتوصل لحد 1 هرتز مع سكون الشاشة، وكمان بتوفر جامد جدا في البطارية. الشاشة هنا نوعها OLED ديسبلاي، توصل لكل ركن من أركان الشاشة بصباع واحد، لأن احنا بنتكلم على 6.3 انش. عندك هنا 120 هرتز بالنسبة لتردد الشاشة، فالسكرولنج هنا هيكون ممتاز على الشاشة ديت. بصراحة ألوان الشاشة كويسة. الشاشة هنا نوعها OLED زي ما قلت لك، فهتاخد ألوان حلوة عليها. الشاشة هنا كمان بتدعم ال1 مليار لون، وفي نفس الوقت 1400 نتس بالنسبة للبيك برايتنس. عندك هنا حماية قوية جدا على الشاشة، الجوريلا جلاس 7 اي، حماية ممتازة لو انت حبيت تمسك الموبايل فترة طويلة او من ايدك مثلا على مسافة 1.5 1.5 متر. فالمسافة دي هتكون كافية ان هي تحملك الموبايل من اي صدمات او من اي خدوش على شاشة الموبايل. فبصراحة دي نقطة ممتازة. لو نيجي نقارنه بين موبايل الفير 6 بتاع يعتبر السنة اللي فاتت او الفيرجن اللي قبليه تحديدا، تحس ان الشاشة تعتبر واحدة، ما كانش فيهم اي اختلافات. طبعا اللي على الشمال هو الفير 6 بلس الجديد، واللي على اليمين ده اللي هو الفير 6 اللي هو العادي. فبصراحة الاثنين كانوا يعتبر واحد بالنسبة لحجم الشاشة. حجم الشاشة هنا خلينا نقول ان هي كويسة، البيزلز فيها برضو معقولة. نسبة استحواذ الشاشة هنا بتوصل لحد 84%، دي حاجة كويسة مش وحشة إطلاقا. زي ما أنت شايف كده البيزلز لحد ما معقولة، جاية على شكل الآيفون شوية. فده كده بالنسبة للشكل الموجود قدامك من الفير طبعا 6 طبعا بلس الجديد. خلينا ننتقل لنقطة تانية، وهي نقطة اللي هو الجيمنج. الموبايل دوت جاي بيه كوالكوم سناب دراجون ال 7 اس جين 4، معالج الحقيقه كويس جدا. بتلعب ببجي من 90 لحد 120 فريم في الحدود ديت، فدي حاجه كويسه. وبرضه بتلعب العاب تقيله زي لعبه كول اوف ديوتي. عندك برضه العاب زي لعبه مثلا جنش امباكت، العاب تقيله بقى زي ما انت حابب بدون اي مشاكل. التطور اللي حصل السنه دي برضه من اللي هو الفير طبعا فون 6، حصل تطور من 8 جيجا بايت لرامات، صعد ل 12 جيجا بايت للرامات. ودي نقطة كويسة، بحيث لو انت حبيت تفتح ابلكيشنز كتير في الخلفية، فانت عندك هنا اصلا 12 جيجا بايت في الرامات وفعلية، وليست فيرتشوال. ودي نقطة مميزة، تطور ملحوظ. 256 جيجا بايت بالنسبة لكمان المساحة الداخلية. وكمان حصل قفزة من طبعا 7 اس جين 3 من السنة اللي فاتت بالنسبة للمعالج لل 7 اس جين 4. طبعا الفرق مش كبير قوي بالنسبة لنقطة الارقام. لو جيت تقارن ال 7 اس جين 3 وال 7 اس جين 4، بتلاحظ كده ان على اليمين طبعا ده الموبايل القديم، واللي على الشمال اللي هو ال 6 طبعا اللي هو بلس 6 بلس اللي هو من في فيرفون. طب زي ما انتم شايفين كده فرق مش كبير قوي، 1300 في السنجل كور، والمالتي كور وصل حوالي 3622. مش فرق كبير قوي. ممكن نقول الجامبينج حصل بتاع حوالي 200 سكور في الحدود ديت، لكن ما كانش فيهم اي اختلافات قوي لو انت هتقارنهم في الاداء الفعلي. لو حطيت الاثنين قدام بعض هتلاحظ ان الاثنين واحد شويه في نقطه اللي هو الاداء. ده كده بالنسبه لي اللي هو السنجل طبعا كور، و المالتي كور. زي ما قلت لك ان انت عندك هنا جامبنج في 12 جيجا بايت للرامات، وده طبعا ابجريد حصل السنه دي، ودي نقطه مميزه الحقيقه جدا في نقطه اللي هو الرامات. لما ننتقل لنقطه تانية، وهي نقطه الكاميرات والتصوير على الموبايل دوت. على فكره الكاميرات هنا كانت كويسه، ما كانش فيها اي مشاكل. لان لو انت حبيت تعمل عليها، عندك هنا 50 ميجا بكسل بالنسبه للكاميرا الخلفيه دي الاساسيه. وكمان برضو ال 50 ميجا بكسل دول خلينا نقول ان هم معاهم مثبت بصري. اوكي، فده كده بالنسبه لل 50 ميجا بكسل الاساسيه. وبالنسبه للالترا وايد، معاك طبعا عدسه هنا للالترا وايد، وهي ب 13 ميجا بكسل برضو هنا موجوده في ظهر الموبايل. ومعاك برضو عدسه للسيلفي بدقه 32 ميجا بكسل.
لو أنت حبيت يعني تشوف بقى أمثلة للصور، بصراحة لو الصور كانت كويسة ما كانش فيها مشاكل برضه، لو فيها إلى حدٍ ما يعني الcolor accuracy فيها كويس، فأنا بصراحة شايف الcolor accuracy هنا كويسة. لو أنت حبيت تعتمد برضه على الselfie زي ما أنت شايف كده في sharpness حلو على الوش، والskin tone معقولة بشكل كبير يعني زي ما أنت شايف كده، أنا شايفها حلوة يعني الskin tone ممتازة يعني بالنسبة للultra wide. أمّا بالنسبة للlow light بصراحة ما كانتش حلوة، يعني هتلاحظ كده الskin tone مش لطيفة شوية، أوكي، في شوية noise طبعًا في الصورة لأن ده مش موبايل high end يعني، لكن بصراحة موبايل كويس يعني في التصوير الصباحي، يعني لو أنت حبيت تصوّر بالكاميرا الخلفية أو الأمامية skin tone ممتازة، في نفس الوقت برضه بيدّي لك تفاصيل حلوة للوش تقدر إن أنت تاخدها وتنزّلها على السوشيال ميديا على طول يعني. فأدي كده بالنسبة للفيرفون 6 بلس الجديد لو أنت حبيت يعني تعتمد عليه في نقطة التصوير، اللي هو بصراحة مش هيخونك أبدًا يعني أو مش هيدّي لك صور بصراحة يعني مش لطيفة. أمّا لو هنتكلم على نقطة البطارية، البطارية هنا 4415 ملي أمبير، بطارية كويسة جدًا لو أنت حبيت تغيّرها في يوم من الأيام تقدر إن أنت تشيلها وتركبها بشكل سريع جدًا. عندك هنا شاحن بسرعة 30 واط تقدر إن أنت يعني كمان عن طريق اللي هو الشاحن دوّة تشحن نُص البطارية في حوالي 50 دقيقة بالضبط. ودي أو خلّينا نقول قصدي 50 دقيقة 50% من البطارية في 30 دقيقة عشان ما نعكسش يعني الآية. إحنا هنا بنتكلم على إن نُص البطارية تقدر تشحنها في 30 دقيقة، يعني نُص ساعة بالضبط، أوكي، فده كده بالنسبة لسرعة الشحن موجود معاك داخل العلبة وبشكل مجاني تمامًا، زي ما قُلت لك يعني الموبايل ده بيتفك عادي جدًا عن طريق المسامير، تقدر إن أنت تفكه وتركبه بشكل بسيط أوي، تشيل كده بس المسامير اللي في ضهر الموبايل وتفك الموبايل عادي جدًا، جدًا يعني بشكل ممتاز. فده كده بالنسبة للconcept بتاعهم، دي حاجة على فكرة كويسة جدًا. نرجع لأصل التليفونات لمّا كنا بنشيل البطارية ونركبها، ولو عايز تتغيّر بنشيلها ونركبها بسهولة جدًا يعني. فده كده بالنسبة لنقطة اللي هو الفك والتركيب. طبعًا هنا الموبايل جاي بالIP55 بالنسبة لنقطة معيار مقاومة المَيَّة والغبار، ويعني معيار مقاومة مَيَّة وغبار كويس يعني مش وحش إطلاقًا يعني. بالنسبة ليه كمان يعني يعني الdurability أو المتانة بتاعة الموبايل، الموبايل هنا جاي بالmilitary standard 810H طبعًا ده يعني بيتحمل الظروف القاسية والسخونة والبرودة الكبيرة، أوكي، دي نقطة ممتازة برضه، والdrop resistant على مسافة 1.5 متر، ده كده بالنسبة لنقطة اللي هو الdurability. أمّا لو هنتكلم على نقطة الأندرويد، فأنت معاك هنا أندرويد 16 دي حاجة كويسة جدًا، والحلو هنا في الموبايل إن هو بيدّي لك عدد سنوات تحديثات على الSoftware ممتازة، 7 سنين تحديثات على الSoftware ودي نقطة مش بنشوفها على تليفونات، حتى سامسونج بتدّي 6 سنين، لكن هنا على الFairphone ده بيدّي لك 7 سنين متواصلة بدون ما يحصل له يعني drop بقى في الأداء والحاجات اللي زي كده، لأن أنت هتاخد 7 سنين متواصلة تحديثات على الSoftware على الموبايل الموجود يعني قدّامك ده. طبعًا هنا يعني معاك الواجهة بتاعته هي المورينا الV4 تمام، ده يعني الواجهة بتاعة موبايل الFairphone الجديد أوكي، وواجهة إلى حدٍ ما مستقرة يعني ما فيهاش animations كتيرة، ما فيهاش لعب كتير، يعني عاجباني بصراحة ما فيهاش أي لعب كتير خالص. ده كده بالنسبة لنقطة اللي هو الواجهة والأندرويد. طبعًا هنا زي ما أنت شايف كده الواجهة سريعة، تقدر تتنقل بين الapplications بشكل مبسط وبشكل سريع، ودي حاجة كويسة جدًا على الموبايل دوّة. أمّا بالنسبة لنقطة اللي هو الزرار الموجود عندك الإضافي، في زرار كده ممكن إن أنت تسحبه وتطلّعه تاني زي ما أنت شايف كده، تسحبه كده وتطلّعه، وممكن أنت إيه، يعني تخصّص الaction بتاعه عن طريق الsetting الموجود ما عندك داخل الموبايل، تقدر إن أنت تخصّص الsetting دوّة حابب مثلًا إن أنت يعني تخصّص الزرار دوّة لحاجة معيّنة بعينها، تقدر إن أنت تعملها وبشكل يعني سهل وبسيط جدًا. فده كده بالنسبة للsetting تقدر يعني تشوف يعني الbattery saver تقدر إن أنت تفتح مثلًا application معيّن، تقدر إن أنت مثلًا تخلّي الموبايل silent كل حاجة هنا تقدر تعملها عن طريق اللي هو الاختصار ده وبشكل بسيط جدًا، جدًا وسريع يعني عن طريق اللي هو الplus key الموجود عندك هنا على الموبايل. وبصراحة دي نقطة ممتازة. طبعًا ما تنساش إن أنت عندك accessories كتيرة جدًا ممكن أنت تلحقها أو تشتريها مع الموبايل، الميدالية بتاعة الموبايل، زي مثلًا الحافظ الcredit cards بتاعتك ممكن إن أنت تشتريه مع الموبايل، المسند أو الماسكة بتاعة الموبايل تقدر إن أنت تشتريها كمان، الجراب الشيك جدًا تقدر إن أنت تجيبه كمان. بصراحة يعني الموبايل عنده شوية accessories كده حركات صايعة جدًا، تقدر إن أنت تعتمد عليها لو أنت حبيت يعني تشتري الموبايل دوّة. عيب الموبايل الوحيد الحقيقة اللي أنا بصراحة مش فاهمه، يعني خلّينا بس نوضح لك الupgrade اللي حصل، إن أنت حصل upgrade من السنة اللي فاتت
اللي هو ما بين الجين 3 للجين 4 بتاع يعني موبايل اللي هو الفيرفون 6 بلس. وكمان هنا عندك يعني 8 جيجا بايت للرامات اصبحوا 12، ودي حاجه كويسه جدا جدا بصراحه يعني برضو. وان انت عندك هنا اندرويد 16. طبعا السنه اللي فاتت كان اندرويد 15 لكن في تحديثات يعني، فمش شايفه يعني ابجريد قوي يعني. فده كده الابجريدز اللي حصلت يعني. لكن بصراحه انا شايف ان الموبايل غالي، يعني الموبايل دوت غالي بشكل يعني ملحوظ شويه. يعني مثلا لو هنيجي نقارن الاسعار، الموبايل بتاع السنة اللي فاتت مع 8 جيجا بايت رامات بقى عامل حوالي 549 يورو. لو انت حبيت تشتري الموبايل الموجود قدامك دوت اللي هو الفير فون 6 بلس الجديد، هيكون عامل حوالي 649 دولار. ده كده بالنسبة لي السعر، في حين ان انت ممكن تشتري موبايل في نفس الامكانيات تقريبا، يعني ممكن يكون افضل شوية في الاداء بتاعه او في الكاميرات، اللي هو ال 4A او ال 4B اعتقد يعني، من شركة طبعا ناثينج فون، بسعر اقل من كده. فبصراحة يعني اتمنى ان الشركة تعدل الاسعار بتاعتها عشان تعرف تنافس من نفس الفئة السعرية بتاعتها. فده كده موبايل جديد من شركة يعني يعني اللي هو فيرفون. اوكي، الموبايل ده يا جماعة تقدر ان انت تشتريه من امازون US، تقدر تشتريه اونلاين ويوصل لك لحد البيت عادي جدا، وتدفع له الجمارك وكل حاجة ويوصل لك خالص. اوكي مخلص تمام الجمارك والنقطة دي. ممكن تشتريه من الموقع الرسمي كمان، يعني تكتب فيرفون 6 بلس باي وتشتري من على جوجل عادي جدا من الموقع الرسمي ويجي لك لحد البيت. كده موقع او قصدي يعني الموبايل الجديد. لو عجبك الفيديو اعمل لنا اشتراك في القناه، شير الفيديو في كل حته اللي مهتمين بالتكنولوجيا. السلام عليكم.